السلام عليكم. شرح النهاردة هيبقى عبارة عن طريقة سحب صور، وطبعا في ناس كتير عارفة الطريقة وفي ناس كتير برضه مش عارفة. فالطريقة ديت للناس اللي مش عارفة بس، يعني الكلام ده بعيد عن الناس اللي عارفة، عشان مش عاوز حد بس يشغل دماغه في الكومنتات وكده. تمام. أهم حاجة ما تنساش إنك تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان أي فيديو جديد أنزله يجيلك إشعار بيه على طول. وما تنساش اللايك بتاعك والكومنت بتاعك. ويلا نبدأ الشرح بتاعنا. أول حاجة الأرقام البرنامج ده أنا هسيبه لك في الوصف بتاع الفيديو، والبرنامج بتاع التليجرام يعني انت كده عندك التليجرام. اول حاجه هنخش على التليجرام كده. وبعد ما نخش على التليجرام هتكتب في السيرش كده في البحث، هتكتب كلمه ايه، BOT، بوت فازر كده. هو هيطلع معاك هو ده. بس انت يعني لو ما طلعش معاك من اول مره هتكتبه كله كده بوت فازر. وبرضه اللينك بتاعه سيبهولك في الوصف بتاع الفيديو. ده هو ده بوت فازر. هتخش عليه كده. بعد ما تخش عليه استنى لما امسح ده كده. خش عليه تاني. اول ما تخش عليه هيجيلك بالشكل ده كده لو انت اول مره تستعمله. تمام. تك على كلمة بدء، وبعدين على أول كلمة خالص اللي هي نيو بوت، أول حاجة خالص تك عليها نيو بوت. وبعد ما تتك عليها هتكتب اسم البوت اللي أنت عاوز تعمله. مثلا احنا هنعمل بوت للسحب الصور، هنكتب ايه، سيكا سحب الصور. أنت بقى تكتب اسمك عادي، مفيش أي مانع. تمام. نعمل إرسال. وهنا بقى نكتب أي كلام إنجليزي، مش شرط إنك تكتب الكلام اللي أنا بكتبه، لأ أنت اكتب أي كلام إنجليزي كده كده، أي كلام خالص. وبعدين نكتب في الآخر كلمة بوت، لازم في الآخر كلمة بوت، BOT. تمام. وبعدين نعمل إرسال كده. هيجي معانا بالشكل ده. ده اسمه توكن. ده كده ده اسمه توكن. هناخده كوبي كده. تمام. بعد ما ناخده كوبي هنخش على البوت اللي احنا عملناه ونعمل بدء ليه ونحط التوكن بتاعنا. تمام. وبعد كده قلب اخوك هنرجع تاني، وبعدين هنعمل في السيرش برضو اللي هو البوت بتاع الاي دي، هنكتب ايه، ID بوت. وهو ده البوت اللي احنا بتاع الاي دي، فده الاي دي بتاعك يعني. تمام. هنخش عليه كده. بعد ما نخش عليه استنى هبدأ معاكم من الصفر برضو. تمام كده. هنعمل بدء. بعد ما نعمل بدء هيجيلنا القنوات اللي احنا نشترك فيها وكده، عشان يعني صاحب البوت عامل البوت ده ان احنا نشترك في القناة بتاعته وكده. تمام. هنخش على اول قناة نعمل انضمام ليها. وبعدين هندوس على ستارت. وبعدين هنخش على تاني قناة. كده نخلص يعني ثانية. يعني نخش ننضم في القناة ونعمل ستارت. نخش في القناة التالتة كده كده. انضمام برضو. تمام كده كده احنا حصلنا على البوت. لو انت عاوز بقى تطلع تخرج من القنوات دي عادي، مفيش اي حاجه، تاخد الاي دي بتاعك وخلاص. تمام. احنا كده خدنا الاي دي. لو انت عاوز تطلع من القنوات بتاعته اطلع عادي. نرجع تاني هنقوم رايحين حاطين الاي دي في البوت ده، في البوت بتاع سحب الصور. تمام. تاني حاجة بقى الأرقام. البرنامج بتاع سحب الصور ده اللي أنت هتبعته للضحية. أنت أول ما تبعته للضحية هتقول للضحية مثلا إن ده برنامج أرقام فيك. يعني أنا عامله لك على شكل سيفيو، ممكن أنت تعمله بالشكل اللي أنت عايزه. أنا هعلمك إزاي تغير الصورة بتاعته، وهعلمك إزاي تغير اسم البرنامج. والبرنامج أصلا بشكل إن هو أرقام فيك، يعني أول ما تخش عليه من جوه هتلاقيه دخلك على موقع أرقام فيك، يعني حاجة جامدة. نيجي هنا تاني هنستعمل برنامج MT مانجر. ده لازم يكون معاك. تمام. ميتي مانجر هسيبه لك برضو في القناة، في الوصف بتاع الفيديو. هتخش على قناة التليجرام هتلاقيه في قناة التليجرام. هنخش على ام تي مانجر كده. بعد ما نخش على ام تي مانجر هيفتح معاك بأي شكل بقى، عشان انا يعني انا مستعمله كده. هتتك على الثلاث شروط دول. بعد ما تتك على الثلاث شروط تتك على كلمة اكسترا اي بي كي دي. هنخش عليها كده. وبعدين البرنامج ده هتفتحه كده. هتتك على كلمة اكسترا اي بي كي، وبعدين كلمة اوكي، بعدين كلمة لوكت. تمام. هيفتح معاك بالشكل ده كده. البرنامج هيبقى شكله اخضر، هيبقى الكلام بتاعه لونه اخضر. هنتك عليه كده وبعدين نتك على كلمة فيو. وبعدين نتك على كلمة فيو هنقوم رايحين مثلا واخدين اسم البرنامج ده كوبي. هناخده كوبي ازاي؟ مثلا انا معايا البرنامج اللي هو النسخ الشامل، هاخد عليه كوبي برضه. هسيبهولك في الوصف بتاع الفيديو على قناة التليجرام بتاعي. تمام. هناخد اسم البرنامج ده كوبي بتاع الارقام الوهمية، هناخده كوبي كده. بدل هنخش على ام تي مانجر. اسم البرنامج اكيد اللي هو بيبقى في ايه، في اللي هو اخر ملف اللي هو الريسورس ده. لو انت عاوز تغير اسم البرنامج، لو انت عاوز تغير اسم البرنامج تخليه سافيوم او تخليه الاسم اللي انت عايزه، مفيش اي مانع. تمام. انا هعلمك برضو انك تغير اسم البرنامج ازاي.
نتك على التانية ديت كده، على التانية ديت، وبعدين على الأولى، وبعدين هنتك على التلات نقط، وبعدين على كلمة فلتر، وبعدين ندوس على الاسم اللي احنا خدناه كوبي، وبعدين نعمل اوكي. بعد ما نعمل اوكي هنغير مثلا اسم البرنامج، مثلا هنخليه مثلا سافيو، سافيو بالعربي او سافيو بالانجليزي، دي حاجة اللي انت عاوز تعملها انت. تمام، هنعمل اوكي برضو، وبعدين نرجع نرجع كمان راجع، وبعدين هنعمل سيف. تمام، ده لو انت عاوز تغير اسم البرنامج. تمام، ده لو انت عاوز تغير اسم البرنامج، بس انا مش عاوز اغيره. نرجع تاني، وبعدين هنتك على ايه، اول واحدة خالص اللي هي اسطى دي. تمام، تخش على كده، وبعدين هنا هنخش على ديت، بيقول لك هات الاي دي ده اللي احنا خدناه من البوت. تمام، هنمسح الاي دي ده كده خالص، وبعدين هنخش على البوت بتاعنا، هناخد الاي دي اللي احنا خدناه كوبي، وبعدين هنخش هنا نحط الاي دي بتاعنا، وبعدين هنعمل سيف اللي هو حفظ، وبعدين هنرجع راجعة كده، وبعدين هنعمل اوكي. وبعدين هنخش على اللي هي التوكن ده التوكن بتاعنا، هنخش عليه كده، وهنحط التوكن برضو اللي احنا خدناه كوبي كده، نسخ، هنحطه هنا. ثانية، نمسحه خالص، وهنحط التوكن بتاعنا ده. بعد ما نحط التوكن هنعمل سيف، وهنرجع راجعة كده. ودي لو مش متفعلة عندك أكيد إن أنت هتفعلها لو أنت أول مرة تستخدم ام تي مانجر. تمام، هنعمل أوكي. بعد ما نعمل أوكي هنرجع راجعة لورا، نرجع كمان راجعة، بعدين هنثبت البرنامج بتاع السافيوم ده. هقول لك إزاي تغير صورته برضه. هنخش على كلمة فيو. بعد ما نخش على كلمة فيو، شفت كلمة ريز، لو أنت عاوز تغير صورة البرنامج من بره نخش على كلمة ريز، وبعدين الصور بتاعت البرنامج كلها بتبقى في الملفات اللي هي اسمها درو ديت. مثلا فين صورة البرنامج ده، صورة البرنامج مثلا ده احنا عاوزين نغير الصورة ديت، هنخش هنستعمل بقى الصفحة التانية دي. تمام، هنخش مثلا على هنا اللي هي اسمها بيكتشر، الصور بتاعتنا. بعدين هنخش هنا، لو انت عاوز مثلا، لو انت حاطط الصورة دي على السكرينات هنخش على السكرين شوتس بتوعك. لو عاوز تستخدم مثلا الصورة ديت هنعمل ايه، نتك على صورة البرنامج ديت كده، نتك عليها قوي، وبعدين هنعمل على كلمة على القلم ده، وبعدين ناخد الاسم ده كوبي، بعدين هنعمله كوبي. تمام، بعد ما نعمله كوبي هنقوم مسحينه كده، مسحينه خالص بالشكل ده، هنمسحه خالص، بعد ما نمسحه خالص هنتك على الصفحة ديت كده، ده الاسم اللي احنا خدناه نعمل عليه إضافة. بعد ما نعمل عليه إضافة هنتك عليه برضه قوي، وهنغير الاسم بتاعه، بدل الاسم بتاع البرنامج نفسه هنشيله، وبعدين هنحط الاسم اللي احنا خدناه كوبي. يا ريت تكونوا فهمتوا يعني. تمام، وبرضه شفت يعني كل الصور هتعملها نفس النظام. وبرضه ما تخلص الصفحة ديت اما تخلص الصفحة ديت بالصور دي، هنرجع تاني وهنخش مثلا على الملف التاني نشوف فيه صور ولا ما فيهوش صور. هنفضل نجرب لحد ما نخلص. ما فيهوش صور خالص، يبقى كده احنا غيرنا اسم البرنامج. تمام كده قلب اخوك كده، هنرجع راجع كمان، راجع كمان، وبعدين هنخش على البرنامج اللي احنا عدلنا عليه، نعمل انستال يعني تثبيت، وبعدين تثبيت. ثم بعدين لو جالك بالشكل ده كده يعني هنتك على مزيد من التفاصيل، وبعدين تثبيت على اي حاجه. هنعمل الباسورد بتاع الفون بتاعنا. ثانيه، بعد ما نعمله هيثبت دلوقتي معانا. نعمل تمام كده البرنامج احنا خلصناه اللي هو ام تي مانجر. هنخش على البوت بتاعنا. البوت لسه ما فيش صور جات. انت بقى لو عاوز تسحب صور للضحيه بتاعتك يعني، البرنامج ده انت تبعته للضحيه، تقول له مثلا ابعت لي البرنامج ده بتاع ارقام فيك وكده. طبعا هو اول ما هيخش عليه بالشكل ده، يظهر له معاه بالشكل ده كده. هو يعمل ستارت، هو اكن يعني برنامج سفير بس يعني معدل عليه الشغل ده. هنا بيقول لك هل تريد اخذ الارقام مجانيه، هيعمل صح، وبعدين هنعمل موافق، وبعدين سماح، وبعد كده هيدخله على الموقع اللي هو الارقام الفيك. تمام، يعني ما فيهوش ضرر ولا فيه اي حاجه، يعني هو حتى مش هيشك بنسبه 1%. تمام، هنخش ده بيجي هتخش على اي دوله، بيجي لك ارقام فيك وتطلب كود والشغل ده، يعني ما فيهوش اي حاجه. هو مش هيفتكروا ان هو برنامج سحب صور اصلا. بس انت كده سحبت الصور بتاعه كده، انت اخترقت البرنامج كده، انت اخترقت الفون، يعني كده انت قدرت تسحب الصور بتاعته. تمام، هنخش على البوت كده. كده الصور بتاعتي كلها ظهرت في البوت، يعني تقدر تحمل بقى لحد ما الصور بتاعتي كلها تخلص. تمام كده، وبس كده يا قلب اخوك. ما تنساش اللايك بتاعك، وما تنساش الكومنت، وما تنساش الاشتراك لو انت لسه مشتركتش، وفعل زر الجرس عشان يظهر لك كل جديد.